دونك في هاد لا سيونس ان شاء الله غادي نحاولو نكملو على داكشي اللي بدينا البارح. دونك كنا وقفنا في لي زيفينمون الى عقلتو، شفنا كيفاش كنجيريو لي زيفينمون في جافا سكريبت. دونك سوا قلنا كتسيليكسيوني ليليمون سورس د ليفينمون، داكور، وكتعمل بوان اد ايفنت ليستنر، كتعطي ليفنت هنايا وكتعطي لو تريتمون سو فورم دون فونكسيون انونيم ولا سو فورم دون الرو فانكشن، داكور. او لا دوزيام ميثود شنو هي؟ دونك هي ديكلاري لو تريتمون في اون ميثود وتعيط له في السورس ديال ليفينمون في لا باليز، تزيد واحد لاتريبيو اون بلس ليفنت بحال اون كليك اللي شفنا البارح مثلا. دونك نبقاو في لي زيفينمون، دونك نحاولو نصحو بعدا داك ليكزارسيس ديال البارح غابيدمون ديال داك التي بي الاول. دونك التي بي الاول كان عندنا فيه دونك انا بالنسبه للستيل هنايا حتى تشوفوا الستيل من بعد. دونك هذا ديجا كنت عطيت لكم البارح هذا، داكور. دونك غير هنا يلسوفي نتوما لا فونكسيون تزيدو لهادوك لي بارامتر كاملين، 6 ديال لي بارامتر. دونك نشوف هذا رابيدمون، داكشي اللي كتبتو هنايا لاحظ معايا مزيان. مثلا كتبت واحد لي كود اش تي ام ال مثلا، مثلا اش ان تيست. إلا كليكيت على ريزولتا هو تانتربريتا هنا صافي. دونك هنايا غادي نخدم باش غادي نقرا لو كونتوني د هذا ياك، حيت نكليكي على هذا يتانتربريتا هنايا سو فورم دان كود اش تي ام ال. دونك هنا شكون هو السورس د ليفينمون؟ هو شكون؟ هو البوطون، داكور. دونك إلا جانا شفنا في الكود هنايا نشوفو شنو درنا هنايا. هانتو السورس د ليفينمون شكون هو؟ هو هاد البوطون اللي عندو في اليد اي بي ار. هانت شوف في الانترفاس معايا. ديزاكتيفيو داك الميكرو، كنسمع التخرشيش عافاكم حتى تبغيو تهضروا. دونك هنا عندي كيما كتشوف هنايا عندي تكست اريا، واحد ليليمون د الفورم هنايا. دونك انا عطيت واحد اليد اللي هو ايكود صافي، والسورس ديال ليفينمون ها هو انبوت تيب بوطون، عطيتو في اليد اي بي ار. دابا قلنا شكون هو السورس د ليفينمون؟ هو هذا ياك. دونك شنو جينا عملنا هنايا؟ سيليكسيونيناه، ها هو دوكيمون بوان كويري سيليكتور، وعطيتو داك السيليكتور ديالو اللي هو اي بي ار هذا اليد ديالو، وعملت بوان اد ايفنت ليستنر. ليفينمون هو شكون؟ هو الكليك. لو تريتمون عملتو سو فورم ديال واحد لا فونكسيون انونيم اللي كدير شنو؟ كتشد لو كونتوني اللي كاين فاين في هذاك لو ديف هذا. دونك عندي تكست اريا وعندي واحد الديف هنا اسم عطيتو في اليد روندو، هذا سميتو روندو في اليد ديالو، وبالستيل راني قديتو هنايا باش يجي هكا بهاد لو كادر هذا الى اخره. دونك الى رجعنا للستيل الفوق، روندو عطيتو واحد الويديت واحد الهايت وعطيتو واحد لابورد. المهم عندنا غير هاد خصني قلنا هذاك ليليمون اللي عنده في اليد اي روندو لو كونتوني بوان انر اش تي ام ال. ما غاديش نعمل بوان انر تكست، عقلتو؟ الا عملت بوان انر تكست لي باليز غادي يبقاو يتكتبوا باليز، مثلا كتبت اش واحد غادي تكتب لي باليز اش واحد صافي. دونك شنو غادي ننزل في انر اش تي ام ال ديالو؟ داك لا فالور اللي كاينه فاين داك لا زون اللي عطيتها في اليد اي كود صافي.
دونك الا بغينا نبدلو ليفينمون، انا بغيت مثلا انا كنكتب هنايا مثلا و ميم طون داكشي كيتانتربريتا هنايا، فهمتوني؟ ما بغيتش تانكليكي هنا، انا كنكتب هنايا و ميم طون داكشي كيتانتربريتا هنايا، ماشي تانكليكي هنايا. دونك هنا غادي تبدل ليفنت هو الكي اب، سيتادير بحيث نحيد يدي على الكلافي صافي. ها انت شوف، هادي غادي نديرها بلا دوزيام فاصون، غادي نشد هاد لو تريتمون هذا صافي. ها هو غادي نديكلاريه في اون ميثود، نسميوها مثلا ميثود انتربريتور مثلا. دونك كيفاش كنديكلاري اون ميثود؟ فانكشن انتربريتور مثلا، ما كنعطيها حتى شي بارامتر هنا. هي شنو كتشد لا فالور اللي كاينه فين في داك لا زون دو تكست، في داك التكست اريا، وكتنزلها في الانر اش تي ام ال ديال هذا صافي. دابا هاد لو تريتمون هذا ما بغيتوش يتيكزيكوتا في الكليك، شوفوا بغيتو يتيكزيكوتا فين في الكي اب، سيتادير غادي نمشي لداك السورس ديال ليفنت ديالي اللي هو هذا تكست اريا، ونزيد له شنو قلنا اون كي اب، سيتادير بحيث نرفع يدي على الكلافي. غادي نعيط لا ميثود اللي سميتها شنو هي انتربريتور. اوكي دابا شوف معايا مزيان هنا. دونك انا خليتهم بجوج خدامين، خليت ليفنت على البوطون وخليت ليفنت على الكي اب. شوف معايا مزيان، راني وقفت هنا كتبت شي حاجه، شفتو راني كنكتب اللي كتبتو هنايا كيتعاود هنا. الا جيت ودرت شي طاق مثلا، نعمل شي طاق غادي نجي لهنا. دونك غادي ندير اش واحد ياك، ونكتب تيتر، شفتو لاحظتو ولا ما لاحظتش؟ ونشد اش واحد، نقدر نجي لهنا وندير مثلا شي اش جوج مثلا، شفتو؟ بلا ما كنحتاج شنو، بلا ما كنحتاج نكليكي هنا. سيتادير ليفن دابا عندي جوج ديال لي سورس د ليفينمون، عندي واحد البوطون اللي بروغراميت له ليفينمون ديالو بداك لا ميثود الاولى، شفتوه سيليكسيونيتو ها هو، و اسوسيت له داك ليفينمون الكليك، اسوسيت له هاد لو تريتمون في هاد لا فونكسيون انونيم، ولا فو بوفي يوتيليزي واحد الارو فانكشن ماشي مشكل. تقدر تجي لهنا وتعمل فونكسيون في لي شي صافي. دونك في الارو فانكشن ولا في الانونيم فانكشن ما كتعطيش السميه ديال لا فونكسيون، ما كتعطيش السميه ديال لو تريتمون. باغ كونطخ في لا دوزيام ميثود شنو خبطت؟ كرييت واحد لا ميثود اللي سميتها شنو هي انتربريتور، كدير لو ميم تريتمون صافي. كتعمر داك روندو انر اش تي ام ال ديالو، كتعمرو بداك الشيء اللي كتبت في داك تكست اريا داكور. دونك هاد لو تريتمون هذا فوقاش غادي نعيط له في الكي اب. دونك هنايا شفنا حتى لدابا، شفنا هاد لي زيفينمون، شفنا الماوس اوفر، شفنا الماوس اوت البارح ياك، شفنا الكليك، شفنا الكي اب، ومازال من بعد غادي نشوفو دوطخ زيفين سيرتو بحيث غادي نوصلو لاجاكس. لا جافا سكريبت راه غادي واخا غادي نورمالمون جافا سكريبت غدا ان شاء الله غادي نساليو جافا سكريبت، مي ماشي غادي نساليوها كاع صافي. غادي يبقاو في لي زاتولي، راه غادي نحتاجوها ميم في لا بروغراماسيون ويب كوتي سيرفور، غادي نحتاجو جافا سكريبت، لان هادشي راه مليي لبعضياتو، لان ما نقدرش نهضر على اون ابليكاسيون ولا على ان تريتمون ويب كوتي سيرفور وما تكونش عندي واحد الانترفاس. دونك هذيك الانترفاس اوتوماتيكمون خصني نكريها ب اتش تي ام ال سي اس اس بوتستراب الى اخره، وما نقدرش نهضر على لي تريتمون ويب كوتي سيرفور الا ما كنتش كنميتريزي لي تريتمون ويب كوتي كليون. واش فهمنا؟ دونك هادشي راه مليي لبعضياتو
دونك بالنسبه لو كور جافا سكريبت لي سيونس غادي يوقفوا غدا ان شاء الله صافي، باش نهار الاثنين ان شاء الله غادي نبداو في البي اش بي. دونك نورمالمون غادي تبقى لنا دونك غدا السبت، دونك الاثنين ما كاين والو، الثلاث والاربع والخميس. دونك ثلاثه د الحصص غادي يكونوا ديال البي اش بي 15 ساعه، باش من بعد العطله ان شاء الله غادي يولي غير بريزونسيل صافي. دونك من بعد العطله ان شاء الله هذا الموديل هذا غادي نكملوه بريزونسيل، سيتادير دوك لي زاتولي اللي غادي نبقاو نخدمو غادي تجيو تخدموهم هنايا ان شاء الله. دونك في هاد العطله ان شاء الله حاولوا داكشي ديال الفرونت اند حاولوا تميتريزيوه مزيان، وهاد لي سيونس اللي غادي نكونوا عملنا في البي اش بي حتى هما ما يكونش فيهم ان شاء الله مشكل صافي. دونك لي سيونس ا ديستونس ديال هاد الموديول غادي يبقاو لنا غير واحد 3 د لي سيونس واقيلا. دونك 3 د لي سيونس تخليهم حتى من بعد وصافي. ميمور العطله ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو بريزونسيال صافي. ديك الساعه داكشي اللي بقى في هاد الموديل غادي يكون بريزونسيال ان شاء الله. واخا دونك نرجعو نكملو هنايا على داكشي اللي خلينا. دونك لي زيفينمون صافي مزيان. دونك شفنا كيفاش ناكسيدي لواحد ليليمون في الدوم، مي ما شفناش كيفاش نحيد واحد ليليمون ولا نزيد واحد ليليمون صافي. دونك هنا باش نزيد واحد ليليمون دونك هنا عندي دو ميثود، اما نزيدو في الاول ندير واحد ليليمون ولا نزيدو في الاخر. دونك الا بغيت نزيدو في الاول غادي نعمل ابند، بغيت نزيدو في الاخر غادي نعمل بلوتو، الا بغيت نزيدو في الاخر غادي نعمل ابند، بغيت نزيدو في الاول غادي نعمل ا بريبند. نديرو مثال. دونك غادي نجي لهنا ونكري واحد لو فيشي نسميوه دوم اد وريموف دوت اش تي ام ال. وغادي نكري لاباج ديالي وغادي نجي نكري واحد ديف هنايا مثلا. دونك ديف نعطيولو في لاكلاس مثلا سي واحد ولا في هاديك غير باش نسيليكسيوني صافي. دي واحد وهاد الديف ندير فيه مثلا واحد جوج د لي تيتر. دونك اش واحد تيتر واحد، نعمل واحد اش جوج تيتر جوج مثلا صافي. دونك الا جينا نشوفو هاد لو روندو عندي هاد الديف فيها جوج ديال لي بلوك. دابا الا بغيت نزيد واحد ليليمون هنايا في الاول صافي انتبه معايا مزيان، الا بغيت نزيد واحد ليليمون هنا ولا نزيد واحد ليليمون هنا. دونك اول حاجه خصني نكري ليليمون صافي. دونك قبل ما تاجوتيه خصك تكريه. دونك غادي نجي نكتب واحد لو سكريبت هنايا ديالي غادي يكون فيه مثلا إليمون واحد نسميوه بي فور الأول ولا ديبي، إليمون اللي غادي نانسيريه في لو ديبي صافي. دونك باش تكري واحد ليليمون انتبه معايا مزيان، دوكيمون بوان كرييت إليمنت وكتعطيه هنا السميه ديال الطاق ديال لاباليز. مثلا بغيت نكري اش واحد غادي نكتب اش واحد ماشي بلا باليز، غادي تكتب غير السميه ديالو، ما غاديش تعمل هنايا اصغر واكبر هنايا باش صافي. دابا هاد ليليمون هذا بغيت نحط فيه شي كونتوني نقدر نخدم باش إليمون ديبي بوان شنو إنر ياك اش تي ام ال ننزل فيه مثلا صافي. هو اش واحد نزلت فيه هاد لي كونتوني صافي. دونك كرييت ليليمنت عمرت داك ليليمون. شنو بقالي ناجوتيه فين في لو ديبي. قلنا باش ناجوتيه في لو ديبي شنو هي لا ميثود هي بريباند. دونك غادي نجي لهنا
غادي نسيليكسيوني داك الديف اللي بغيت ناجوتيه فيه شويه هذا ياك. دونك شنو غادي نعمل؟ دوكيمون اما بوان كويري سيليكتور ولا بوان جيت اليمنت. نديرو جيت اليمنت مثلا باي اي دي. ليدي ديالو شنو هو دياز دي واحد ياك. بوان شنو قلنا؟ بوان شنو؟ بوان بريباند. صافي. شنو غادي ننزل فيه؟ هاد ليليمون. دابا شوفو معايا لو سكريبت. ابارامون عندنا شي مشكل. هنا قالك ما قدرش يقرا داك لا بروبريتي بوان بريباند. استاذ ديك جيت اليمنت باي اي دي ما كنديروش يديز، كنديرو غير الاي دي بوحدو السميه ديالو. دونك هذا هو المشكل الاول، ولكن جو كخوا عطاني ليرور هنايا. نشوف هنا فين راه المشكل. فوالا دونك هذيك هي المشكل. شكرا يحيى. دونك هذاك بوان كويري سيليكتور هو اللي كدير فيها لو سيليكتور سي اس اس. مي سينو بحيث كتعمل دوكيمون بوان جيت اليمنت باي اي دي كتعطي غير يدي مباشرة. شكرا يحيى على الانترفونسيون ديالك. صافي دونك قلنا كما كتلاحظ هنايا دونك هاد ليليمون اللي كرييتو هذا وعطيتو في لينير اش تي ام ال ديالو هاد لو كونتوني هذا كما كتلاحظوا هنايا تاجوتا فاين تاجوتا في لو ديبي ديال هاد الديف هذا. صافي دونك بغيت ناجوتيه في الاخر غادي نقبض نكري واحد ليليمون اخر. سميوه اليمون فا مثلا. دونك تا هو اش واحد مثلا وننزلو فيه دونك هو اليمون فا غير اش تي ام ال. نقولولو مثلا استاذ خصك تمسح ديك او ال دي الاولانيه في اليمون فاه. شمن او ال دي. انت كاتب اليمون فاه عامل او ال دي او. اه دونك هنا يعني عطيتو واحد لو كونتوني نسميوه هيلو جوج هنايا. هيلو واحد هي اللي غادي تانسيرا في الديبي. هيلو جوج هي اللي غادي تانسيرا في الاخر. صافي دونك بنفس الطريقة غادي نجي لهنا وغادي نسيليكسيوني داك ليليمون. ها هو دابا شنو غادي نعمل؟ مغاديش نعمل بريباند مي غادي نعمل شنو؟ باند. وليليمون شكون هو؟ دابا هو هاد ليليمون فاه. إلا جيت دابا شفت لو ريزولتا دونك ها هو تانسيرا هذا في الأول وهذا تانسيرا في الآخر. صافي دابا إلا بغيت نحيد واحد ليليمون دونك إلا بغيت تسوبريمي واحد ليليمون من الضم دونك لا ميثود هي ريموف. صافي دونك نحيدو داك ليليمون. دونك نجربو السانتاكس. دونك نورمالمون إلا بغيت مثلا نحيد هاد ليليمون فا نحيدو. دونك غادي نجي نسيليكسيوني هذا ونعمل بوان ريموف. دابا نشوف معايا دونك عندي شي ايرور.
ولا مسحت كلشي هنا؟ كان عليك تمسح غير كامل. تعمل السمية ديال فوالا اللي اجوتيتي تعمل ريموف. فوالا. دونك اليمون فان بوان ريموف. دونك هنايا ماشي بحال دونك ردو البال للسانتاكس وصافي. دونك انا مسحت قبيله الديف كامل. دونك هنايا شوف معايا مزيان، حيت كتبغي تاجوتي حنا غادي نكتبها مزيان. دونك كدير ليليمون باغ صافي بوان ابند ليليمون فيس. فهمنا؟ هادي باش تاجوتي. لا ميم شوز بالنسبه للبريبند. ليليمون باغ بوان بريبند ليليمون فيس. صافي. دونك الا بغيتي تمسحو كدير ليليمون ا سوبريمي. ها هو مكتوب هنا نورمال ليليمون ا سوبريمي. اللي باغي تسوبريميه بوان ريموف. هو اللي باغي تسوبريميه كدير له بوان ريموف. هادي ما كتاخدش بارامتر. باغ كونطر ابند و بريبند كتعطيها ليليمون اللي بغيتي تاجوتي. صافي. بالنسبه لي فورمولير، دونك بالنسبه لي فورمولير كاينه واحد لابارتي ديال لي زيكسبرسيون ريغوليير. دونك حتى ترجعوا تشوفوها في لاشين، راه كاينه في داك كنا شفناها في اس كيو ال الى عقلتو. ديما غير كيفاش نكريي اون اكسبرسيون ريغوليير. هادوك القواعد هنا غادي نوريكم غير كيفاش نابليكيوها في جافا سكريبت. ان الى عقلتو في اس كيو ال باش كنت نابليكي واحد ليكسبرسيون ريغوليير باش نتيستيها الى عقلتو شنو كنا كنعمل في اس كيو ال. سواء بديك اللايكس اولا نخدمو بتشيك والسمية اولا بتشيك كنكتبو اليمون اللي الريجكت. غادي ما كناش كنديرو لايك. كنديرو تشيك السيد. لا ولكن باش تفيريفي واحد ليكسبرسيون ريغوليير. كتعمل السمية ديال مثلا أيه. ديال الكولون والريجيس كتفتح ديك كيمي كتعطيها الديبي وفيها الدولار. لا هذيك ليكسبرسيون. ولكن كيفاش تقول له مثلا غادي تقول له عطيني مثلا اللي كيبداو با مثلا بلا ما ندوز بلايك. غادي نقول له سيليكت مثلا اول فروم هذيك ياك، وغادي نقول له في الوير مثلا نو. غاديش نقول له لايك مي شنو كنا كنقولوا ريغ اكس بي. قلتو عليها هكا. كنا كندخلوا اون اكسبرسيون ريغوليير ياك. هنا كتكتب ليكسبرسيون ريغوليير. هنا غادي تقول له مثلا كيبدا مثلا باش بشي حرف با بشي حاجه. واش فهمنا؟ ديما في اس كيو ال بور انترودوير ولا بور فيريفي واحد ليكسبرسيون ريغوليير كنا كنفيريفيوها باش بهاد ريغ اكس. دونك هنايا في جافا سكريبت شوف معايا مزيان كديكلاري واحد الفاريابل سميه اللي بغيتي. مثلا انا سميتو شنو هنايا باترن، والاكسبرسيون ريغوليير كديرها ما بين هاد جوج لي سلاش. صافي. ولا بغيتي تيستي شي سين دو كاركتير واش كتحترم هادي ولا ما كتحترمهاش، كتشد هاد الفاريابل اللي ديكلاريتيه باترن وكتعيط لا ميثود بوين تيست ياك، وكتعطيه لاشين ديالك. هادي كترد لك ترو الا كانت هاد لاشين اللي عطيتيه هنايا كتحترم هاد الباترن هذا، وكترد فولس الا ما كانتش كتحترم. دونك ندير واحد ليكزومبل. دونك هنايا باش تيستيو لي زيكسبرسيون ريغوليير، دونك هنا كاين واحد لو سيت اللي غادي تيستي فيه لي زيكسبرسيون ديالك اون لين. دونك مسميه regex 101.com. كما قلت لكم كيفاش نكري لي زيكسبرسيون ريغوليير حتى ترجعوا لاشين راه فيه. دونك لاشين هي دونك استنتج طونجي هي هادي. دونك غادي تمشيو لداك في البلاي ليست ديال تي دي ام هادي غادي تجبروا هنايا واحد لي زيكسبرسيون ريغوليير. هاد الفيديو ديال لي روجيكس. دونك هنا هضرنا على داك القواعد اللي خصنا نعرفو باش نكريو اون اكسبرسيون ريغوليير. داكور. دونك سينون دابا قلنا رونديفو سور لو سيت اللي مسمي شنو قلنا روجيكس 101.
دونك هنا كيعطيك تكتب ليكسبرسيون ريغوليير وهنا كتيستي. صافي مثلا غادي نقولوا ليكسبرسيون ريغوليير خصها تبدا باش تبدا بواحد الحرف مثلا بواحد الرقم. دونك من 0 حتى 9 بغيت تبدا بجوج د الارقام غادي نقول له مثلا غادي نقول له جوج ديال الارقام مثلا. شوف هانت الا درتي اس اس هانت انا وما شفتو، مي الا درت شنو واحد واحد شتي ها هو ماتش شفتو. دونك هذا باش تيستي لي زيكسبرسيون ريغوليير ديالك. مي في جافا سكريبت دابا هذا نرجعو لجافا سكريبت. دونك هذا هو دابا الباترن هو هذا ياك، هذا هو الباترن ديالي. قلنا لاشين خصها تبدا بجوج ديال الارقام ياك. دونك غادي نجي لهنا نبقاو هنايا كاع ديكلاري واحد. دونك ليت ماشي بالضرورة تسميوه باترن، سميوه اللي بغيتو، غير ليسونسيال لا فالور ديالو تجي ما بين هاد الجوج هاد. صافي هادي هي ليكسبرسيون ريغوليير. نقولوا له اون شين مثلا ليت لاشين. تقدر لاشين تكون قريتيها من الفورم مثلا. صافي دوكيمون بوان جيت اليمنت باي اي دي ولا بوان كويري سيليكتور بوان فاليو ياك عرفتو. دابا بحيث كنبغي نقرا واحد القيمه ديال واحد لا زون من الفورمولير كنخدم بوان فاليو ماشي بوان انر تكست ولا بوان انر اش تي ام ال. صافي دابا سيبوزون هذيك لا فاريابل هي قلنا واحد مثلا. دابا غادي نجي لهنا ونعمل واحد الكونسول دوت لوغ ديال باترن ياك. قلنا بوان شنو بوان تيست ديال سي اش. قلنا باش نتيستي غادي نعيط لهاد الباترن بوان لا ميثود تيست. هادي غادي ترد لي ترو ولا فولس. صافي تقدر دير هادي في وسط الاف هنا مازال غادي نرجعو. دونك هادشي خصك تعرفو. وفي لي تي بي ان شاء الله ديال البي اش بي مثلا بغيت نبغي نفاليدي واحد الفورمولير خصني نتيستي عليه واش فاليد ولا ماشي فاليد. نقدر نعمل له تيست باش بجافا سكريبت او لا تقدر تعملو ديريكتومون غير فوسط شنو فوسط فورمولير. اي فوسط الفورم فوسط لا باليز. مثلا عندك واحد الانبوت مثلا تكست تقدر تزيد له شنو لاتريبي شنو باترن وتعطيه هنايا شنو تعطيه ليكسبرسيون ريغولير مثلا لو ديبي كذا الى اخره. شوفوا ديك الساعه الا كان عندك المهم هادشي مازال غادي نرجعوا له من بعد. دابا كنشوفوا غير لي باترن فاين في جافا سكريبت. دابا ليسونسيال شنو هو خصك تكون كتعرف لي زيكسبرسيون ريغولير، تكون كتعرف كيفاش هادوك القواعد اللي كنا هضرنا عليهم ترجعوا تشوفوهم في داك الفيديو ديال لي روجيكس. صافي دابا في جافا سكريبت الا بغيتي تخدم بلي باترن في جافا سكريبت كديكلاري الباترن ديالك سو فورم دون شين دو كاركتير ولكن كديليميتيها بهاد جوج ديال لي سلاش واحد هنايا واحد هنا. كتكتب ليكسبرسيون ريغولير في الوسط. بغيتي تيستي واحد لاشين واش كتحترم هاد ليكسبرسيون ريغولير كتعيط لهاد ليليمون بوان لا ميثود تيست وكتعطيه لاشين. في هاد الحاله هادي شنو غادي يرد لي نورمالمون هذا غادي يرد لي ترو لحقاش لاشين ديالي كتبدا بجوج ديال الارقام. هانت إلا جينا شفتو ها هي ترو. إلا جيت لهنا مثلا وقلت له مثلا ما كتبدا بجوج قلت له مثلا بي مثلا لاحظتو معايا شفتو ها هي فولس. صافي دونك هاد لي زيكسبرسيون ريغولير كيما قلنا راهم مهمين بزاف. دونك هنا ارجع لداك الفيديو حاول تذكرهم وبحيث تبغي تيستي قلنا مشي لداك لو سيت اللي هو هذا روجيكس 101.com وتيستي هنا دوك لي زيكسبرسيون ديالك. دونك هنا بحيث هنا كتكتب ليكسبرسيون ريغولير وهنا كتشوف واش ماتشيا ولا ما ماتشياش مثلا. لاحظوا كتبت واحد بي هنايا قال لي هاد واحد بي نو ماتش. ما الا درت واحد جوج مثلا ها هي ماتش. دونك هنا فاش كتفيريفي الا بغيتي بجافا سكريبت تفيريفيهم شنو قلنا كديكلاري واحد لاشين دو كاركتير
ما بين هاد الجوج صافي، وكتعيط هذا كيعيط لا ميثود بوان تيست وكدوز لا شنو بغيتي تفيريفي فيه بحال في ماي اس كيو ال. كنا كنديرو مثلا كنديرو وير ياك لاشين ريج اكس وكتعطي هنايا اكسبرسيون ريغولير. دونك هادي كترد لك ترو ولا فولس. الا كانت هاد لاشين هادي كتحترم هاد الاكسبرسيون ريغولير. دونك في جافا سكريبت هادي هي لا ميثود صافي. دونك هادشي اللي كان خلينا البارح ودوك لي زوبجيكتيف ديال البارح. دونك غادي ندوزو لهاد الحصه هاد النهار ان شاء الله. دونك غادي نحاولو دونك لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس هادي دونك نورمالمون دونك هادي سيونس 3. دونك نورمالمون غادي تكريو هاد جوج ديال لي زيكزيرسيس. دونك هنا باش تزيدو تراجعوا لي زيفينمون دونك عطيتكم تكريهم بحال واحد الكالكولاتريس هنايا صافي. غادي تكريو بحال واحد لو جو هنايا ياك اللي خصك ديفيني واحد لو نومبر ما بين 0 و 100 اللي ديجا لا ماشين هي اللي كتجينيري. دونك هنا باش تجينيري واحد لو نومبر ما بين 0 و 100 دونك لا ميثود في جافا سكريبت هي مات بوان راندوم. هادي مات بوان راندوم كترد لك واحد لو نومبر اللي محصور ما بين 0 و 1 صافي فيه الفاصله ما بين 0 و 1. دونك الا بغيتو يكون محصور ما بين 0 و 100 غادي تضربو فاين في 100. دونك مات بوان راندوم مضروبه في 100 غادي يكون محصور ما بين 0 و 100 ولاني فيه الفاصله. دونك الا بغيت نحيد الفاصله غادي ندير مات بوان سير. ها انت شوف معايا مزيان. دونك هنا فار نورمالمون عوضوها بليت نتوما. دونك هاد الراندوم كيتحتاج بزاف في لي جو بس دابا هاد الراندوميه اللي نحتاجوها في ديك السنيك باش نبقاو ديك الكره كل مره تجي في جهه ياك. حتى هي غادي تخدموها فيها بزاف كتخدم في لي جو هادي. وتا غادي تخدموها حتى في داك الجو ديال لي كارت باش غادي تضمس داك ماشي ديال لي كارت ديال الميموار جو ديال الميموار لان ما غاديش دابا انت باش غادي تلونسي هذيك ديك الانترفاس ديال هادي عرفوا على ممكن نهضروا بعدا. دابا هنايا مثلا ها هما دابا الكوالا عندي هنايا ياك كوالا في هذا الاول جا هنايا الخطره الجايه بحيث غادي ناكتواليزي لاباج راه ما خصوش يجي هنا واش فهمتو لان اشاك فوا راه كتضمس واش فهمتو ولا ما فهمتو. غادي كنضمس هادو من جديد. دونك هنايا دونك غادي نشرح لكم هذا من بعد غدا ان شاء الله غادي نشرح لكم هذا لاتولي هذا كيفاش وحتى هو فيه غادي نخدموا هاد مات بوان راندوم. دونك هاد مات بوان راندوم كنخدموها في لي جو بزاف بحال مثلا في لو كاد سنيك هذيك البحث ياكل داك التفاحه تبدل لا بوزيسيون ديالها دون فاسون الياتوار مثلا مره تجي هنايا مره تجي هنا مره تجي هنا مره تجي هنا الى اخره صافي. مثلا هذا عاوتاني غادي نخدموه فيه بريف. دونك هنايا مات بوان راندوم انت شوف معايا مزيان مات بوان راندوم مضروبه في 100 انت اللي تعرف ان مات بوان راندوم هاي مثلا ليت نمبر انت غادي نعمل واحد الكونسول دوت لوج نعمل واحد الام انت شوف
شفتو هو عطاني هنا 0.69 اكتواليزيت 0.43 0.76 0.94 0.40. دابا هذا ما بين 0 و 1 بغيتو ما بين 0 و 100 غادي نجي لهنا ونضربو فاين مات بوان راندوم مضروبه فايش في 100. دونك الا جيت لهنا ها هو 97.71 الى اخره. بغيتو ما بين 0 و 10 غادي نضربو فاين في 10 فهمت 7.6.7.1 الى اخره. بغيت نإليميني داك الفاصله كنعملو مات بوان ساوند باش ما يبقاليش الفاصله تما نضرب فاين في 100 فهمت 39 66 28. شفتوه اشاك فوا كيعطيني ان نومبر الياتوار ما بين 0 و 100. شفتوه دابا ليدي شنو هي انت ديال هاد لو جو مثلا انت باش غادي ديماري لو جو لا ماشين غادي تكون جينيرات واحد لو نومبر ياك وانت غادي تبدا كطابي كتقمر انت ما عارفش هذا هو خصو يتجينيرا مره واحده ماشي اشاك فوا فين ما تكليكي يتجينيرا. هنا رد بالك واش انت ما فهمتش. دونك هنايا اون فوا تلونسي لو جو غادي يتلونسا هو غادي يتجينيرا هو في اللود في الشارجمون مي مره واحده ماشي حتى تكليكي هنا غادي يتجينيرا. الا كليكيتي هنا غادي يتجينيرا صعيب عليك تلقاه خصك تلقاه في الضربه الاولى. الا ما لقيتيش في الضربه الاولى عمرك تلقاه. بار كونطر هنايا بحيث غادي تجي وغادي يجينيري هو تقدر تبقى تيستي حتى طيح فيه ودير مثلا واحد التايمر هنايا ديال لو جو ياك اجبتي واحد التايمر ديال 30 سكوند اون فوا دوز داك 30 سكوند وما جبرتيش غادي يقول لك مثلا جيم اوفر مثلا. واش تفهمنا؟ الصراحة ما فهمتش واش دابا حنايا ديك الراندوم غنديرو ويكتب زعما هو الرقم ما فهمتش. دابا الراندوم شكون اللي غادي يجينيري هذا بحال هنايا شكون اللي جينيرال يجينيري راسو هو اللي غادي يجينيري غيتجينيرا الراندوم تخدم بالوايل ياك اسد وايل ديك بحال اللي كتدخل ماشي كتخالف ماشي الاكتيف. وايل ماشي وايل باش دير بوكل هي زعما اف حد وقت ما جابهاش نيشان غيبقى خدام. هادي تعمل الاف ماشي وايل هو غادي يتجينيرا مره واحده هذا. هانت نبدا لكم في الانترفاس يلا غادي نجي لهنا لا ونكرييت دابا واش يعني اليوتيليزاتور هو اللي غيدخل ديك الرقم وغادي تيستيه واش فحال ديك الرقم اللي فوالا عطاه الراندوم. هذا صافي هو السد اللي يعني ايه غادي الاف دير واحد صافي غير بالاف وصافي غير هو خصو يتجينيرا في لو ديبي واش فهمنا بحال اللي ماشي درنا دابا بحال كيتجينيرا في الاول. الاول قبل لا فونكسيون قبل لو تريتمون يكون جلوبال هذا. بالوايل دابا اسد ما تخدمش. علاش الوايل بحال تكون بوكله امين بحال تبوكلي بحال تبغي تبوكلي. هنا ما عنديش بوكل هنا انا عندي غير دي تيست بحيث غادي كليكي غادي يدخل واحد لو نومبر وكليكي على اوكي. الا جبرو غادي يقول لك راك جبرتيه الا ما جبروش شنو قلت هنايا الا شنو ما معنى الا اف الا كان كيساوي راه صافي جبرو ما كانش كيساوي عندك جوج د الحالات اما صغر منه ولا كبر منه تما غادي تقول له اما زيد نقص ولا زيد طلع شويه. واش فهمتوا ها لي سيناريو ها هما السيناريوهات ديال لوج الجو شنو غادي يكون فيه. اول حاجه نومبر غادي يتجينير على ماشي صافي جوج جوار يزي ان نومبر هو ما عارفوش ما غاديش يكون عارفو هو الجوار ما عارفش هذاك لو نومبر اللي سيزات ولا ماشي. دابا لو تريتمون شنو فيه 3 لو تريتمون شنو فيه غادي تيست هذيك لو نومبر مع اه لو نومبر اللي دخل الجوار. اف هاد لو نومبر جينيري هذا نومبر الياتوار هنا نومبر سيزي غادي تسيزي هاد تجي اف هاد لو نومبر
غادي تقارن هاد لو نومبر الياتوار مع من؟ مع لو نومبر 6. غادي تعمل اون كومباري صافي. هذا هو الالغوريثم. الا كانوا متساويين غادي تقول له برافو ياك. الا كان لو نومبر الياتوار كبر من لو نومبر 6 غادي تقول له زيد كبر شويه، راك مازال خصك تزيد. الا كان هذاك لو نومبر الياتوار كبر من هذاك لو نومبر 6 غادي تقول له كبر. الا كان لو نومبر الياتوار صغر من لو نومبر 6 غادي تقول له زيد صغر شي شويه. ولا كانوا متساويين غادي تقول له راك ربحتي. وغادي تحسب له شحال من مره جبر النتيجه. تقدر تانكريمونتي واحد الكونتور حتى هو ديكلاريه سكور زعما. فوالا. دونك شحال من مره جبروا مثلا، حيت ما يجبروش غادي يكون هذا الكونتور كيتانكريمونطا بمره. مثلا دخلت وما جبرتوش، هاني خسرت في وحده. دخلت وما جبرتوش غادي يتانكريمونطا الكونتور. دخلت وما خسرتوش ما جبرتوش غادي يتانكريمونطا الكونتور. مثلا جبرتو على 3 د المرات غادي يقول لي برافو راك جبرتيه 3 ديال ليكو مثلا. ولكن ما تنساش بان راه عندك واحد الوقت اللي ما خصكش دوزو مثلا. صافي. دونك هنايا دابا في هاد التيب هذا الا بغيت تقول شنو هما لي زوبجيكتيف، احنا عرفنا مات بوين راندوم شنو كتعمل. دابا خصنا نعرفو كيفاش نكريي هذاك التايمر. صافي. وديك التايمر بدا يخدم بالوايل ديك التايمر زعما اكبر من 0 غادي تبقى خدام. لا ملي كيوصل 0 كتوقف. لا هذاك التايمر غادي نشوفو كاينه ميثود في جافا سكريبت هي اللي كتعاود لك واحد لو تريتمون على راس كل واحد لانترفال د الوقت. انت غير كتعطيه لانترفال د الوقت وصافي. انا داك التايمر غادي نقول له غادي يبدا يتميزاجورا على كل ثانيه. واش فهمنا؟ تقدر تقول له التايمر يتميزاجورا على من؟ على 3 ثواني. دونك كاين اون فونكسيون في جافا سكريبت اللي كتعطيها لو تريتمون اللي بغيتي تعاود والوقت اللي بغيتي تعاودو فيه بلا ما دوز بالوايل. هي اوتوماتيكمون كتوايلي عليه كتبوكلي عليه على راس كل داك المده الزمنيه. صافي. دونك لا فونكسيون هي هاد. دونك باش نجيريو هاد لو طون عقلوا على جوج د الحوايج كاينين. دونك لا فونكسيون مسميه سيت انترفال. دابا شوف معايا مزيان. هانت غادي نجي لهنا نقول له تايم تيست مثلا بوان اش تي ام ال. تايم تيست مثلا. غادي نجي لهنا نكتب ان سكريبت. دابا شوف معايا مزيان. قلنا شنو هي لا ميثود؟ هي هادي سيت انترفال. شنو كتعطيها في سيت انترفال؟ كتعطيها لو تريتمون اللي بغيتي تعاود صافي وعلى راس شحال بغيتي تعاودو مثلا. دونك تقدر دير لو تريتمون ديرو مثلا في اون فونكسيون انونيم مثلا ولا في arrow function فيرغول مثلا. غادي نقول له على راس كل ثانيه. دونك هنا ديما لا دوغي باش بالميلي ميلي سكوند. فوالا. دونك غادي تجي تقول له هنايا كونسول اللوغ مثلا ديال هلو تي دي مثلا. دونك تقدر ديكلاري هنا واحد الكونستونت ولا واحد الفاريابل سي كتساوي هذا مثلا. شوف هنا شتو
على راس كل ثانية راه كتكتب لك هاد اللو تي دي ام 15 16 17. هي خصها ديكريمونطا نورمالمون، حنايا خصنا نعطيوها وهي ديكريمونطا السد. لا دابا هذاك لو تريتمون حنا كنهضروا غير على لو تريتمون فهمت. دابا هذا راه ماشي هادي راه غير كيقول لك شنو كيوقع هنا. شحال من مرة كتبت هادي. دابا لو تريتمون شنو هو اللي كيتعامل؟ هو كيكتب لي هذا على راس كل شحال. فوالا دابا انت شوف غير فهم غير سيت انترفال كيفاش خدام. سيت انترفال شنو كتعطيها واحد لو تريتمون وكتعطيها على راس شحال يبقى يتعاود. دابا انا شنو هو لو تريتمون اللي غادي يبقى يتعاود؟ واحد التايمر يبقى ينقص بواحد. دابا حنايا في لوكا ديالنا هو التايمر يبقى ينقص بواحد صافي. مي انت دابا عارف السانتاكس ديال سيت انترفال شنو هو. سيت انترفال شنو كتعطيها تريتمون وكتعطيها واحد المده زمنيه. دونك انا علاش ديكلاريتو في واحد السي لحقاش نقدر نوقف هذاك التايمر. فهمت؟ غادي نجي لهنا مثلا نقدر نكري واحد الاش واحد مثلا طاغيت مثلا. هذا نقدر نعطيه واحد الايدي مثلا نسميوه اي واحد. دابا بغيت اون فوا نكليكي على هذا بغيت ناريطي هذا. دونك غادي نجي لهنا خصني سيليكسيوني ياك ها باش دوكيمون بوان شنو get element by id ولا بوان كويري سيليكتور. دونك هنا اي واحد. دونك الا خدمتي get element by id ما غاديش دير دياز باش ما ديروش داك الغرض قبيله. فوقاش كديروا السيليكتور سي اس اس الا خدمتي دوكيمون بوان كويري سيليكتور. دونك بوان شنو قلنا اد ايفنتس ليستنر. دابا شكون هو ليفينمون قلنا الكليك صافي. ولو تريتمون اللي غادي نديرو في اون فونكسيون انونيم. انا الا بغيت توقف هذا دونك لا ميثود هي هذه كلير انترفال وغادي نقول له غادي نوقف داك الشيء صافي. دونك هاد التايمر هذا غادي يوقف مثلا باش ما يبقاش يتعاود هذاك لو تريتمون هذاك. كتوقف هذا كتقتل هاد لو روتور ديال سيت انترفال. ها انت شوف دابا معايا مزيان. شوف في الكونسول 6 7 راه كيتكتب راه كيعاود هاد هيلو تي دي ام. شوف الا كليكيت على لا اغيت شتو كيوقف وقف في 11. دابا هادي بحال الا كتب لي هيلو تي دي ام شحال 11 مرة. واش فهمنا؟ دونك نعاود دونك سيت انترفال شنو كتعطيها تريتمون كتعطيها على راه شحال يبقى يتعاود. ستوكي هذاك فشي فاريابل بحال تبغي توقفو اعمل شنو كلير انترفال واعطيها هذاك الفاريابل هذا صافي. دونك غادي نرجعو دابا غادي نحاولو هادشي اللي عرفناه نحاولو نابليكيوه نكري واحد التايمر مثلا هنايا مثلا صافي. دونك غادي نجي لهنا وغادي نديكلاري واحد الاش واحد مثلا نسميوه تايم. دونك هنا فين خصو يبدا مثلا غادي نبداه من 10 مثلا كتمشي نكومونطيه وهذا نعطيه واحد الايدي مثلا كيساوي اي تايم صافي. فهمت؟ دابا شنو خصني خصني غير نبدا مثلا هذاك التايمر غادي يبدا باش ب10 دوز ثانية ينقص صافي يولي شحال 9 دوز ثانية ينقص يولي شحال 8 دوز ثانية ينقص شحال يولي 7 اي انسي دو سويت. دابا شنو هو لو تريتمون اللي كنعاود هنا شنو هو؟
واحد الليت مثلا ديك ولا السكور الكونست ناقص غتبقى واحد. تنقص منها اسم الناقص فوالا. ناقص. دونك لو تريتمون اللي كيتعاود هو كنشد واحد الفاريابل كنقص منه شحال واحد واحد ياك. وهذا لو تريتمون هذا كيوقع على راس كل شحال كل ثانية. ثانية. فوالا. وهذيك القيمة اللي يعني نقصتها خصني ننزلها فاين هنايا باش نسيت تبقى تبان. ديك صافي. فاريابل نيت غادي يولي هو نيتو ناقص واحد باش اي تبقى تبان. وهنايا خصو يتافيشا هنا. وتما نيت غتبقى تعمل له تبان. سيت اليمنت باي اي دي مثلا ياكاس. كيفاش سيت اليمنت غادي تافيشي هنا بانر اش تي ام ال باش يبان هنا. صح. واخا غادي نديكلاري بعدا الفاريابل هو الاول ياك اللي ديكلارا جلوبال. ها هو ليت مثلا كونتر قلنا ننزلو في شحال مثلا في 10 مثلا. صافي. دونك شنو خصني ندير انا دابا؟ خصني نديكلاري واحد لا ميثود ياك. نديكلاري واحد لا ميثود نسميوها مثلا دونك فانكشن نسميوها تايمر مثلا. دونك هاد التايمر شنو غادي دير هي؟ هاد التايمر خصها تبقى تشد هذاك وديكريمونطيه بشحال بواحد ياك وتافيشي في بواحد. هذيك لا زون دو تكست. نقدر نديكلاري واحد الكونست هنايا ليت باش نقدر نوقفو سي مثلا شي حاجة. صافي. دونك سي غوسوا شنو قلنا سيت انترفال ندير واحد اجاو فانكشن ولا فونكسيون انونيم. هنا غادي نعمل لو تريتمون ديالي صافي و فيرغول على راس كل شحال كل 1000 ميلي سكوند. دونك قلنا غادي تشد هيدا وتكتبو هنايا ياك. كونتر ترجع كتساوي كونتر ناقص. بعدا نكتبو هنايا وعاد نقصو صافي. دونك غادي نشدو باش يتافيشي هنايا. شنو غادي ندير؟ خصني نسيليكسيوني هذا ياك. يلا دوكيمون شنو element by id ديالو واحد كي سميتو اي تي ياك. اي تيست. فوالا اي تي واه نار اش تي ام ال غادي ننزل فيه. خصنا نزيدو زائد تما ولا السد. ولا درنا زايد غادي يبقى يزيد لا ماشي ديك انر اش تي ام ال زائد لا تساوي. بصح ولكن تبقى اشاك ديك فوا غادي التايمر. يبقى يزيدو. الا درتي لا لا بلس ايكال ماشي هيداك السد. شنو دابا حنايا عندنا في اش واحد عندنا تايم هي دو فهمت بوان ياك. فهمت. خصني ولكن الا درتي بلوس راه اشاك فوا كتب واحد تما الخطره الجايه كتب 10 غادي يزيد 11 عاوتاني 9 يزيد 11 10. 8. واش فهمتي؟ دونك هذاك صافي تقدر خصو. ديرو مثلا في سبان بوحديتو هنايا مثلا تخلي داك التايم ياك. اي داكشي اللي بغيت نقصد تايدا. دير هنايا واحد سبان هنايا سبان هو اللي نعطيوه مثلا ديك الايد. فوالا. هذا غادي يكون خايب. هذا نقدر نحط فيه دابا هذاك اللون باش هادي تبقى ما تتاداش هادي وهذا اللي يبقى يتعاود هنا ياك. غادي تجي لهنا كيتعاود بوحدو. فوالا غادي نعملو له هنايا السياك هاد الكونتور ياك. ومن بعد شنو غادي نقول له؟ ملي يساوي. والله انت شنو غادي يدير دابا؟ غادي يشد هذا وغادي يكتبو هنايا وينقصو بشحال بواحد دوز ثانية عاوتاني يكتبو تماك وينقصو بواحد دوز ثانية يكتبو خصو تماك. ملي يوصل لزيرو السد خصو يوقف. اي دونك دابا نديرو غير هادي بعد نستيو هادي
صافي. دونك انا لو تريتمون شوف معايا مزيان، لو تريتمون ديكلاريتو فوست اون فونكسيون. هانت ما غاديش يخدم. علاش ما غاديش يخدم؟ علاش ما غاديش؟ خصك تعيط له في وسط ديك السبان واقيل. ماشي في وسط السبار، خصني نعيط له في اللود هنا. دونك كاين واحد ليفينمون اللي خاص باش بالبود. دونك ليفينمون مسمي شنو؟ اون لود. نعيط لا فونكسيون اللي سميتها شنو؟ تايمر. عقل على هاد ليفنت هذا. دابا شفنا اون كليك ياك. علاش قبيله كان كيطلع؟ لحقاش ديريكتومون كنت عيطت لسيت انترفال ما ديكلاريتهاش في وسط اون ميثود. دابا هاد الميثود هادي فوقاش غادي تيكزيكيوت حتى كنعيط لها. واش مفهوم؟ دونك هنايا قبيله كنا كنعيطوا لي ميثود الا عقلتو كنا كنعيطوا لهم في الاون بلس ليفينمون. شفنا اون كليك، شفنا اون ماوس اوفر، شفنا اون ماوس اوت. عقلت؟ دونك كاين اون لود. هاد ليفنت خاص باش خاص بالبودي. ما تقدرش دير هاد الاون لود لشي باليز لحقاش شكون اللي كيتلود؟ تقدر هو تعمل لاباج. اونلود تعمل فيها بزاف ديال لي فونكسيون. كيفاش؟ تعمل اونلود وحده وتعمل فيها بزاف ديال لي فونكسيون. هذيك الساعه باش غير فونكسيون تعيط الفونكسيون. ما تقدرش دير اون لود هنا فونكسيون هنايا فونكسيون فونكسيون. تقدر دير صح. مثلا هاد لا فونكسيون تعيط هي تعيط لأون اوتر فونكسيون مثلا، وديك لا فونكسيون تعيط لأون اوتر فونكسيون. هنايا في اللود كتعطيها ميثود وحده. دونك عقل هاد الاون لود هذا ايفنت خاص باش بالبادي، ما خاصش بشي باليز اخرى من غير البادي. ها انت شوف معايا دابا مزيان. دونك ها هو خدام هنا. الشو راه ناقص كيمشي كينقص. دابا الا بغيت نوقفو مثلا نقدر نكليكي هنايا. خصني نوقفو مثلا ياك. داكشي علاش ديكلاريتو. لاحظ معايا هنا ونقدروا ديكلاري. نديروا له حنايا الساد تقدر دير يوصل له هنايا واحد كونتور من زيرو لاكونديسيون. يوقف. اف الكونتور مثلا كيساوي شحال؟ زيرو. وقفوه نتوما. انا غادي نوقفو بحيث نكليكي هنا. صافي بحيث نكليكي هنا صافي. بحال قبيله. غادي نجي لهنا. ديال لا ميثود ديالي تايمر ياك. نديرو هنا. دونك كليك سيت كلير انترفال ديال اش ديال السي. السي راه معروف هنا، راه جلوبال هنا بالنسبه لهاد. كون ديكلاريتيه غير هنا ما غاديش يعرفو. عقلتو على ليت ياك؟ الفرق بينها وبين الفار ياك. الا ديكلاريتي السي هنا ما غاديش يعرفها هنايا على بر. فهمت؟ غادي نجي لهنا. ها هو خدام. كليكيت على 8 ووقف. بغيتي تكليكي عاوتاني وتزيد الدماريغ تقدر دير هذاك لو تريتمون. نتوما في لوكا ديالكم غادي تيستيو علاش. غادي تيستي بحيث ياك هو كينقص بحيث مثلا ياك. غادي نكتبها لكم. اف هذاك كونتور كيساوي شحال؟ كيساوي زيرو ياك. خصو طلع له داك الجيم اوفر. بمعنى واحد الاليرت. اليرت فيها جيم اوفر. صافي. يرو ديريجي مثلا لشي باج واحده اخرى. دونك باش نعمل اون ريديريكسيون هادي هي لا ميثود ويندو. دابا ماشي دوكيمون. ويندو بوين لوكيشن يساوي كتعطيه السميه د لاباج. مثلا يقدر يديه لباج واحده اخرى ولا ياكتواليزي له نفس لاباج مثلا. داكور. دونك باج بوين. دابا فهمتوا هاد سيت انترفال ياك؟ ها سيت انترفال خصك تعرف شنو كدير سيت انترفال. سيت انترفال كتعطيها واحد لو تريتمون. صافي. ها هو هذا. تينا عامل واحد اون كليك على ديك اغيتي. علاش كيتبدل شي شكل د الماوس ملي كدوز عليه؟ لحقاش هذاك يبقى بحال ماشي ليا. هذاك راه أي. اش واحد. هذاك واخا تعمل تقدر ديك اون تزيدو كليك كتبقى بالسيل هايله. تقدر ديرو بالسيل. هو بار ديفو الا كيتبدل كليكيتي على الماوس تينا. الا كليكيتي على اش واحد ولا شي ديف ولا راه ما كيتبدلش لو ستيل ديالو. تقدر تزيدو مثلا بداك
بالستيل ماوس داك بوانتر ولا ما عقلتش على داك لا بروبريتي. ماوس بوينتر كاينه شي بروبريتي في الستيل هذاك فوقاش كيكون عنده داك الا كان ليا مثلا الا كان ليا سوبوزون كون كان ليا هذا الا جيت لهنا وعملت له شنو هدية في هاد الحالة إلا جيت لهنا غادي يعطيك هاد كورسور بوانتر. ما إلا كانت هنايا إلا كان ديف ولا اش واحد ولا شي حاجة ما غاديش يعطيك داك هاد. صافي وخاص. لا ما غاديش يعطيك داك لي تقدر تزيدها له بالستيل هذا. وقيلا لا بروبريتي هي كورسور بوانتر ما عقلتش نتيستيوها نشوفو سيت كيرسور ياك هذا قاس ديال كيرسور. دونك غادي تجي لهنا نسيليكسيونيه بالستيل دونك ستايل دونك ديز كيسميناه اي واحد ياك دو بوان اش ايتي واقيلا اوفر ياك لا اي واحد هذا مسمي هذا هو اللي بغيت نبدل. كيرسور بوانتر هانت دونك تنقرب له الكيرسور هانت شوف معايا مزيان شتو صافي شكرا. ماشي مشكل مي سينون بار ديفو ما كتكونش عنده هاد الخاصية هاديك كتكون عند الاخر كتكون عند ليليا. واش فهمتوا هذا السيت دابا واش فهمتوا هذا السيت انترفال لحقاش هادي غادي تخدموا بها بزاف هاد سورتو في لي جو غادي تخدموا بها بزاف هاد القضيه. دونك عندك ان تريتمون وبغيتي يتعاود على راس واحد المده زمنيه دونك انا درت لكم اما ديكلاريه ديريكتومون غادي تيكزيكوتا ديريكتومون ولا تقدر ديكلاريه فوسط اون ميثود كيما عملت هنا. ليسونسيال سي كو سيت انترفال ياك كتعطيها لو تريتمون وكتعطيها على راس شحال خصو يبقى يتعاود. دونك ديما في الوقت دونك كاينه سيت انترفال وكاينه سيت تايم اوت. دابا سيت تايم اوت شنو كدير؟ ما كتعاودش هي غير كتسنى واحد الوقيته عاد اكزيكوتي واحد لو تريت صافي. ها انت نكومونطيو هادشي باش تشوفو معايا مزيان. هادي تايم ديكلاري واحد لاباج اخرى نسميها هادي فين غادي تحتاجوها هادي شوف معايا مزيان. نرجعو لداك ليكزيرسيس ديال غدا ان شاء الله. تقدر تايمر مثلا تي فيه 30 سكوند وهذيك سيت تايم اوت تعطي فيها 31 ويكون كيطلع فيها الاليرت ميساج. كيفاش واحد كيتسالى ديك 30 كيطلع ميساج يعني تكون زايدها بسكوند يعني السكوند اللي مور الاخريه غيكون هي الميساج. لا ماشي هكا ماشي هكا خدامه سيت تايم سيت تايم اوت كتقول له اكزيكوتي هاد لو تريتمون هذا حتى دوز هاد المده هادي. انت قلتي له مثلا حتى دوز 31 تقدر تقول له سيت تايم اوت حتى دوز 31 ثانيه تقدر دير هاد القضيه ولكن هذيك ماشي هذيك بغيت يتسالى التايم صافي غير اون فوا يوصل لزيرو طلع له ديريكتومون انت طلع له علاش غادي تدخل سيت تايم اوت تما. تقدر ديرها ماشي وما تقدرش ما ديرهاش. انت غادي تقول مثلا التايمر عندك فيه شحال 30 ياك وانت غادي تقول له الميساج يتافيش حتى دوز 31 ثانيه تقدر ماشي مشكل. واش مفهوم مي فوقاش فين غادي تخدموه هنايا غادي تخدموه هنا شوف معايا كليكيت هنا ياك وكليكيت هنا ماشي كيف ما اختفاوش دغيا حتى درت واحد المده واش لاحظتي ولا ما لاحظتي. هانت كليكيت هنا هو دي فوالا كليكيت هنا هو دي فوالا ماشي كيف جلسوا واحد الشويه عاد اختفاو. واش فهمتي ولا ما فهمتيش؟ هادو كيف بقاو كيبانوا ما بقاو كيبان مي جوج ماشي كيف راني طحت فيها هاني جوج ماشي كيف
ها انت شوف كيبقاو شي شويه عاد كيختفي. واش فهمتوا؟ بمعنى داك كاشي فوتو انت غادي تخبى لك هاد جوج د لي زيماج، ما غاديش تيكزيكوتا دوكو، كتسنى واحد شويه عاد كتخباهم. دونك هنا غادي تقدروا تحتاجوه. ها انت كليكيت هنا هو كيبان، كليكيت هنا ماشي كيف بقى شويه عاد مشى. وتقدر تحكم مثلا في هاد الوقت هذا، تقدر دير واحد، تقدر من بعد ايفولوي هاد لو جو. مثلا غادي دير بلي ليفل، مثلا في الليفل الاول داك لو طون فاش كيختفيو لي زيماج كيكون ثقيل، بمعنى عندك الوقت انك تميموريزي هاد البلاصه وهاد البلاصه. ما عرفتش واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. لا فهمتك. فهمنا. دونك هاد سيت تايم اوت ديما كتعطيها واحد المده وعاد اكزيكوتي واحد لو تريتمون، كتقول له تسنى واحد شويه عاد اكزيكوتي هاد لو تريتمون صافي. ها انت مثال غادي نجيو لهنا مثلا ونقدر شوف دابا من الاحسن لي تريتمون اللي غادي تيكزيكوتاو ديرهم في اون ميثود نتوما صافي. نقدر نجي لهنا ونقول له مثلا مثلا غادي نقول له فانكشن مثلا say hello فونكسيون ميثود كتطلع لي واحد الاليرت مثلا hello تد. دابا شوف معايا مزيان، الا جيت وعيطت لسي هيلو مباشره هنا هانت غير غادي نيكزيكوتي لا باج غادي تطلع لي هاد لا حتى ما لاحظت. بار كونتر الا جيت لهنا وشنو قلت له؟ قلت له ما تيكزيكوتيهاش دغيا، تسنى واحد شويه. شنو غادي نقول له؟ سيت تايم اوت. فوالا غادي نقول له شنو؟ ولكن من بعد شنو؟ مثلا من بعد 6 ثواني مثلا. فهمت؟ هادشي شوف شتو ما تيكزيكوتاش دغيا. ها انت شوف معايا مزيان، يعني اكتواليزيت لاباج 1 2 3 4 5 شتوها. دونك هذا هو سيت تايم اوت، هي كتعطيه واحد. عرفتش هذا علاش دوبليكا هادشي. دونك كتعطيه هنايا لو تريتمون وشحال يستنى غادي اكزيكوتي هذاك لو تريتمون صافي. دابا غادي نجي غادي نقول لكم واحد السؤال باش غادي نكتشفوا فيه واحد الخاصيه واعره ديال جافا سكريبت. هانت شوف معايا مزيان هنا. دابا الا جيت وقلت لكم console دوت لوغ hello مثلا ياك، وقلت لكم هنايا console ولا جيت وقلت له set time out ديالاش دير واحد لا فونكسيون انونيم خمسة آلاف صافي. دونك فيها شنو؟ فيها console دوت لوغ ديالاش ديال hello. وغادي نجي لهنا وغادي نقول له console
دوت لوغ ديالاش 3. شكون يقول لي النتيجة؟ الصاد الاولى غتافيشا عادي، وحتى إيه. الثالثه والثانيه غتافيشا من بعد 5 سكوند. فوالا دونك هذه هي الخاصيه ديال جافا سكريبت، هي سي ان لونغاج اسينكرون. ما معنى اسينكرون؟ ماشي بلوكو، ماشي بحال البي اش بي ولا السي شارب. كون كان بي اش بي ولا جافا ولا السي شارب درتي هاد ثلاثه ديال لي انستركسيون، شنو غادي يعملوا؟ غادي اكزيكوتي هذا ياك، وغادي يستنى شحال 5 ثواني، غادي اكزيكوتي هذا، عادي يدوز لهذا، لانك نورمالمون كيتاكزيكوتا انستركسيون بانستركسيون. جافا سكريبت لا، جافا سكريبت عندها هاد الخاصيه ديال انها سي ان لونغاج اسينكرون. شوف معايا مزيان، بما ما غاديش يبقى يستنى حتى دوز هادي، وصل لهادي غادي لونسي هادي حتى تسالى هادي، المهم حتى يدوز 5 ثواني غادي افيشي لك. ما كيبقاش مبلوكي، داكشي علاش كيتسمى نون بلوكو، ما غاديش يبقى مبلوكي هنايا حتى تاكزيكوتي. اللي واجد كي اكزيكوتي، اللي غادي يستنى غادي يخليه حتى يسالي داك الوقت ديالو عاد يتاكزيكوت. فهمت؟ شتو راه هيلو واحد موراه شنو هيلو 3 وعاد هيلو 2. فهمت؟ اكتواليزي باش تبان لك. شتو ولا ما شتو؟ انت هيلو واحد داز لهيلو 3 لحقاش ما فيهمش الوقت كيستناو عاد. مي هاد لاسانكرون بافوا راه كيطرح لي مشكل، خصنا نعرفو كيفاش نجاريوه. دونك كاين دي ميثود باش تجاريه، دونك هادشي غادي نشوفوه من بعد الا كان بقى لنا شي وقت، بحيث نشوفو ان شاء الله في جي اس، غادي نشوفو كيفاش نقدر نجاري هاد لاسانكرون بجافا سكريبت. صافي دابا اللي تعرف بالك انت بان جافا سكريبت هو واحد لو لونغاج نون بلوكو، بمعنى لي انستركسيون با فورسيمون انهم يتيكزيكوتا وحده مور وحده، كيتيكزيكوتا اللي واجد. صافي الا كان غادي يدي الوقت خليه يستنى حتى يسالي عاد يتيكزيكوت. صافي دونك ديما نبقاو في سيت انترفال. دونك الا قلت لكم مثلا بغيت واحد لورلوج نافيشي واحد لورلوج، واحد الساعة، لأن مازال في الوقت هنايا. دونك لي زوبجيكتيف د هاد الحصة هادي، حنا في الحصة 3 يعني. بغيت ندخل لكم كريو لي بحال هاد لورلوج هادي اللي كتاكتواليزي. دونك انا شنو خصني نعرف؟ خصني نعرف لا ميثود ياك اللي كتريكوبيري لا دات دي جور. دونك لا ميثود هي نيو ديت. صافي بحال اللي كتانستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس ديجا كاينه في جافا سكريبت اللي مسميه ديت. الا بغيتي الساعه شنو غادي تعمل؟ get hours. بغيتي الدقيقه شنو غادي تعمل؟ get minutes. بغيتي الثواني غادي تعمل get seconds. صافي بغيتي السنه get full year. بغيتي الشهر get month. غير هنا الشهر كيبدا بزيرو، هو جونفي عندو لانديس شحال؟ زيرو، بمعنى اشاك فوا خصك تزيد عليه انت شحال؟ واحد. ولو جو هو get date. دابا الا بغيت نكري انا واحد الساعه، واحد لورلوج اللي كتميزاجورا مع الساعه ديال السيستم، شنو غادي نعمل هنا؟ انا نحاولوا نكريو هادي دغيا باش نخدمو الثاني. غادي نخدمو بسيت انترفال ياك، لان شنو كدوز ثانيه ويريكوبيري الساعه ديال الجديده. واش فهمتوا؟ هادي هي لورلوج اللي غادي تمشي لك مع هادي، كيبدا يريكوبيري الوقت على راس كل شنو كل ثانيه، وانت كيبان لك بحال الا كريتي واحد لورلوج.
واخا نديرو اش واحد هادي، هذا نسميوه اي اش، هذا ديال السوايع. دونك اي دي كتساوي اي اش صافي. وحده عاوتاني من تحتو واحد الاش واحد اللي دي ديالو كيساوي اي مينوت. كري واحد الاش واحد اللي دي ديالو اي سكوند مثلا صافي. غادي نجي نديكلاري لو تريتمون ديالي في اون فونكسيون. يلا دونك فانكشن نسميوها مثلا اغلوج. شنو كدير هاد؟ شنو كتعمل؟ كتينيسياليزي لو طون في دوك اش ان على راس شحال؟ ولا سكوند. فوالا على راس كل سكوند هنا صافي. دونك على راس كل سكوند. دونك انا خدمت بالارو فانكشن باش نريكوبيري لا دات. شنو غادي نقول؟ ليت دي كيساوي شنو؟ نيو ديت ياك. دي بوان جيت شنو قلنا؟ hours. هادي باش كتريكوبيري شنو؟ الساعة. أو ليت مثلا. عاوتاني ليت ام دي بوان شنو قلنا؟ جيت minutes ياك. عاوتاني ليت اس شنو كتساوي؟ دي بوان شنو؟ جيت seconds. هانتوما على راس كل ثانية خصني نبدا نريكوبيري الساعة والدقيقة والثانية. والساعة فين غادي ننزلها؟ هنايا. يلا باش ننزل الساعة هنا شنو غادي نقول؟ نسيليكسيوني ياك بوان شنو؟ انيراسيون بعد خصني نسيليكسيوني كويري سيليكتور ديالاش؟ ديال دياز اي اش ياك. دياز اي اش انا خدمت بكويري سيليكتور عاد بوان انر اش تي شنو غادي ننزل فيه؟ الاش. عاوتاني اي ام اي اس. هنا شنو غادي ننزل؟ ام. هنا شنو غادي ننزل؟ الاس. بس صافي. ها هو ان تريتمون اللي ديكلاريتو في وسط واحد لا فونكسيون اللي سميتها اورلوج. دونك هنا سي نورمال كو هادي ما غاديش تخدم دابا، خصني حتى نعيط لها فاين في الاون لود. شنو سميناها؟ روج. الى جيت دابا لهنا خصك تزول دياز في عادي اللي عيطتي له فاين ولا كيفاش؟ الايدي اللي عيطتي له يعني هاشتاغ اي اش. لا هادي خدمت بكويري سيليكتور هنا. يعني كاينه فرق. بحيث كتعمل بكويري سيليكتور كدير سيليكتور سي اس اس. الا عملتي جيت اليمنت باي اي دي تما ما غاديش تعمل ديز. مي هنايا دونك هنا راه خدامة. ها هي العشرة وحداش وجوج. ها هي العشرة شفتوها؟ الدقيقة شحال؟ 11 والثواني هاهي 9 10 11 12. هادي ديال السوايع وهادي ديال الدقائق وهادي ديال الثواني. ولا لاحظتو راه كتميزاجورا على راس كل شحال؟
كل ثانية راه 10 و11 دقيقة، هي 10 و11 دقيقة، هادو هما الثواني. صافي دونك هذا اكزومبل ديال سيت انترفال. صافي دونك هادوك لي سيليكتور اقل الا كنتي خدام دوكيومون بوان جيت اليمنت باي اي دي كتعطي غير لي دي مباشره، كنتي خدام كويري سيليكتور ولا كويري سيليكتور اول كتعطي تما لو سيليكتور سي اس اس. هذا الا بغيت نسيليكسيوني في السي اس اس غادي نعمل دياز. صافي صافي انت عقل سيت انترفال كتعطيها جوج ديال لي بارامتر، لو تريتمون ها هو كامل وعلى راس شحال غادي تعاود. سيت تايم اوت شنو كتعطيها؟ حتى هي كتعطيها لو تريتمون وشحال يتسنى عاد يتيكزيكوت. صافي سيت انترفال كتبقى تعاود طونك ما عملتيش كلير. الا ما عملتيش كلير راه داك لو تريتمون ماشي كيتعاود. مي سيت تايم اوت شنو كتعمل؟ كتقول له هاد لو تريتمون اللي غادي نعطيك ما تيكزيكوتيش دغيا، تسناو هاد المده عاد اكزيكوتي. وديما لا دوغي ديما كتعطيوها بشحال بالميلي سكوند. دونك الا درت 2000 مثلا هنايا غادي يبدا يتميزاجورا على راس شحال، على راس كل جوج ديال الثواني. شتو 5 6 7 8 9 10 11 12 13. دونك على راس كل جوج ثواني هاد كيجيب لي الساعه. باش يبان لي كيمشي الثانيه غادي نقول له على راس كل ثانيه جيب لي الساعه الجديده. داكشي علاش هنايا غادي يبقى يمشي 25 26 27 الى اخره. استاذ هاد السيت تايم اوت تقدر تخدم بها تبدل حتى ستيل شي حاجه ياك؟ اي حاجه اي تريتمون بغيتي ديرو كدير. سيت تايم اوت تعطيها لو تريتمون عطيها المده، هي داك لو تريتمون ما غاديش اكزيكوتيه ديك الساعات حتى دوز واحد المده. وفي لو تريتمون كتب اللي بغيتي، موديفي ستيل ولا حيد واحد ليليمون ولا زيد اليمون ولا دير اللي بغيتي. من كاع دوك لي تريتمون اللي شفنا تقدر ديرهم في وسط لو تريتمون ديالك. واخا استاذ شكرا. مثلا تقول له بحيث يكليكي هنا يتسنى مثلا شويه عاد تبدل لها لو ستيل هادي مثلا يتسنى واحد الثانيه. دونك هذاك لو تريتمون عمل اللي بغيتي انت. ليسونسيال سي كو شوف سيت تايم اوت هاند سيت تايم اوت راك كتعطيها جوج د لي بارامتر. كتعطيها واحد لا فونكسيون انونيم، اما دير فونكسيون انونيم دير لو تريتمون ديالك، وفي البارامتر الثاني هنا كتعمل فيرغول وكتعطي المده مثلا، او لا خدم بون الرو فانكشن. هنايا اجي هنايا اعمل فلاش ديرو هنا، وهنا يكتب اللي بغيتي. كتب موديفي ستيل ولا زيد دي زاتريبي دونك تريتمون كيلكونك. صافي وهاد سيت تايم اوت هادي تقدر ديرها في وسط واحد لا فونكسيون عاوتاني كيما درت انا قبيلات. يعني الا درتيها خليتيها هنا مباشره غادي تيكزيكوتا دغيا مع لو شارجمون د لاباج غادي تيكزيكوتا. بغيتي مثلا تايكليكي ولا تيدير شي ايفينمون غادي تيكزيكوتا هاد لو تريتمون. ديك الساعات غادي دير هادشي كامل ديرو في وسط واحد لا ميثود مثلا M1. هادشي كامل غادي تشدو وهادي عيط لها فوقاش ما بغيتي انت ديك الساعه. دونك غادي تبقى لنا الايفال باش غادي ديروا هاد باش غادي تحتاجوها باش غادي تبغيو تعدلوا هاد لو دوزيام اكزيرسيس هذا. دابا انت بحيث كتكتب شوف معايا لو ريزولتا. السيناريو هو هذا،
كتب 4 غادي تسافي شي هنا 4 زدت 7 غادي تسافي شي حداها 7 زدت 8 غادي تسافي شي حداها. مي الا كليكيت على زائد غادي يمسح داكشي، ولكن راه مسجلو. واش فهمتو؟ مسجلو 478 زائد 2 شحال كيساوي 480. بمعنى بحيث كتكليكي على وحده من هادو راه كيزيد عليها ياك، كليكيتي على بلس ولا ناقص ولا هادي ولا هادي كيمسح داكشي ويعطيك فاش تكتب داكشي اللي غادي تكتب جديد، ولكن كيبقى محتفظ على ايش؟ كيبقى محتفظ على لاشين. حتى كتكليكي على ايش؟ على تساوي عاد كي ايفالويها. واش تفهمنا؟ ما الا كليكيتي على السي راه كيمسح داكشي وكيولي خويا هذيك لاشين كامل. دونك لا فونكسيون اللي غادي تحتاجو هي مثلا درت 45 زائد 2 زائد 3، خصني هاد ليكسبرسيون كامله ايفالويها. باش نكليكي على تساوي خصو ايفالويها. دونك لا فونكسيون مسميها ايفال. دونك هاهي شوفوا معايا مزيان، نعطيوها اون اكسبرسيون. دونك ليت اكسبرسيون كتساوي عطي اللي بغيتي. هو كي ايفالوي، هو بالبيد ماس كي ابليكي البيد ماس. 5 مضروبه مثلا في 3 زائد 2 شحال غادي تعطينا؟ هادي تعطينا 17 ياك صافي. دونك هاد ليكسبرسيون هادي الا جيت نيفالويها غادي نخدم بلا فونكسيون شنو ايفال، ونعطيوها شنو اكس. هو اوتوماتيكمون غادي يرد لي شنو؟ غادي يرد لي الريزولتا. هانت دوكيومون كونسول دوت لوج. هانت نورمالمون خصو يافيشي لي 17 ياك. هاي شفتوها؟ بدلت في ليكسبرسيون مثلا درت زائد 3 سجلت. خصو يافيشي شحال دا؟ خصو يافيشي 20. هاي صافي. دونك هادي غادي تحتاجوها باش تكريو هذيك الكالكولاتريس. كيما كتلاحظ هنا ديكلاريت، انا عطيتكم هنا اون انديكاسيون. ديكلاريت واحد لاشين سي اش في شين فيد جلوبال، وهاد طابي كاركتير كنعيط لها فوقاش بحيث كنكليكي. دونك هنايا وهنا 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 وهنا. دونك هنا كامله غادي نعيط للطابي كاركتير. شنو كنعطيها؟ الكاركتير. مثلا لا هنايا في الكليك 7 شنو غادي نقول له؟ اون كليك ياك طابي كاركتير ونعطيها شحال؟ 7 في لا فالور. زائد شنو غادي نعمل؟ اون كليك غادي نعيط لطابي كاركتير ونعطيها شنو؟ زائد. دابا هاد لا فونكسيون طابي كاركتير فوقاش كنعيط لها؟ قلنا في الكليك ديال كل واحد في هادو. دابا شنو غادي تعمل هي؟ الا كان الكاركتير هو شنو؟ زائد او لا شنو؟ ناقص او لا شنو؟ سلاش او لا شنو؟ ايطوال، كتخوي هادي ياك. الا كليكيت هنا غادي نطابي شي واحد، خصها تخوي باش تعطيني نسيزي عاوتاني لا فالور الثانيه اللي غادي نزيد عليها ولا اللي غادي نقسم ولا غادي نقص الى اخره. سينو شنو كدير؟ لاحظ معايا مزيان. دوكيومون بوان اف اف بوان تي ريزولتا بوان فاليو، هذا سيليكتور. دوكيومون بوان اف اف هو السميه ديال من ديال الفورم صافي. بوان تي ريزولتا هو السميه ديال من ديال هذا. بوان فاليو هو القيمه. بغيتي ما تخدمش بهذا غادي تحيدو وغادي تعمل هذا. عطيه شنو؟ عطيه اي دي مثلا واعمل شنو؟ دوكيومون بوان جيت اليمنت باي اي دي بوان فاليو صافي. دونك هذا كامل شوف معايا مزيان، هذا كامل باش ما تدوخش. هذا ان سيليكتور كي بيرمي دو سيليكسيوني هاد ليليمون هذا صافي. لان هاد ليليمون فين جاي في الدوم هو لوبجي الكبير. دوكيومون بوان شنو؟ اف اف هو السميه ديال الفورم. بوان شنو؟ تي ريزولتا هو السميه ديال هذا. هذا ندو نيم مسمي شنو؟ تي ريزولتا. ما بغيتيش تخدم بهذا السيليكتور هذا عطيه اي دي وخدم بدوكيومون بوان جيت اليمنت باي اي دي ولا دوكيومون بوان كويري سيليكت صافي. دونك الا ما كانش من غير هادو شنو كيدير؟ كيخليك تزيد. مثلا كليكيت على 7 غادي يكتب 7 هنايا، كليكيت على 7 اخرى غادي يزيد 7 هنايا. انت شنو كيدير؟ كيشد داك القيمه اللي كاينه تما وكيزيد عليها شنو؟ هذاك لو
هذاك لو كاركتير اللي غادي نكون دوزت لك في لي بارامتر صافي. وديما انتبه معايا كو سوا هادي صافي، كو سوا هاد الاف ولا هاد الالز، راه شنو كيعمل هنا؟ كيشد داك لاشين ياك وكيزيد عليها داك لو كاركتير، لان خصو يحتفظ باش بداك لاشين، لان هاديك لاشين فوقاش غادي ايفاليوها بحيث نكليكي على من؟ على تساوي. دونك بحيث نكليكي على تساوي، دونك غادي نعيط ليه الكالكول ريزولتا. شنو غادي يشد؟ غادي يشد داك السي اش اللي كونتي، هذيك لاشين كامله اللي كونتي، غادي يعمل لها شنو؟ ايفالوي، ينزلها فايد فواحد الفاريابل ولا. دونك هنا تقدر تعمل ليت هنا، دونك تشوفوا فاريابل هنا يعوضها بليت صافي، غادي ينزلها في واحد ريزولتا هنا ويافيشيها فايد هاد الفاليو هذا لا فالور د هاد. عاوتاني دوكيومون بوان اف اف بوان تي ريزولتا بوان فاليو يعطي هذاك الريزولتا. بالنسبه للانيت اللي كتينيسياليزي، بحيث غادي نكليكي على السي راه كتينيسياليزي. ما معنات انيسياليزي؟ غادي تخوي لاشين اللي كتعمر باش تايفالوي، وغادي تخوي حتى هاد لا زون دو تكست. ها هي السي اش رديناها في شين فيد، ودوكيومون بوان اف اف بوان تي ريزولتا بوان فاليو حتى هي شين فيد. دونك انا عطيتكم هنايا لو تريتمون، عطيتو لكم واجد. شنو بقى لك انت؟ غير تعود تعيط له هنا وهنا وهنا وهنا. دونك في 7 غادي تعيط له، باش غادي تعيط اون كليك طابي كاركتر وتعطي شحال 7. في 8 اون كليك طابي كاركتر 8. في 9 اون كليك طابي كاركتر وتعطي شحال 9. هانت شوف ماشي الاورلوج هاي هانت في الاون كليك 7 عطيته 7، في الاون كليك 8 عطيته 8، في الاون كليك 9 عطيته 9 الى اخره صافي. وهذا كما قلت لكم هانت دوكيومون بوان اف اف هو السميه ديال الفورم، بوان السميه ديال هذاك الاخر. تقدروا تسيليكسيوني تجي لهنا وتعطيه واحد الاي دي هنايا مثلا، اوليو باش تعمل دوكيومون بوان اف اف بوان تي ريزولتا، عمل ديريكتيمون دوكيومون بوان جيت اليمنت باي اي دي مثلا صافي. وديما القيمه ديالو باش تاكسيدي لها دونك هي بوان فاليو. دونك هذا، وغادي يبقى لنا واحد ليكزيرسيس. دونك ديما في لي زيفينمون، دونك غادي تحاولوا تكريو بحال واحد البازل. دونك هادي ليماج، دونك حاولوا مثلا تقسموا هاد ليماج هذا صافي، وتعطيو لوتيليزاتور انه مثلا يلعب بحال يركب واحد البازل، وتعملوا له هنايا واحد الوقت. دونك ليدي بحال هكا مثلا هنايا عنده لي زيماج مخربقين، وهنايا لتحت فين غادي يبقى ينزلهم. ليدي شنو هي انه يشد واحد لابارتي د ليماج وينزلها في واحد لومبلاسمون واحد اخر. فهمتوا؟ دونك هنايا لوبجيكتيف هو تابليكيو هاد واحد ليفنت اللي مسميه دراغ اند دروب. هذا غادي تحتاجوه مثلا، تقدر تحتاجو حتى هو. دابا لي زيفينمون اللي شفنا شنو هما؟ لي زيفينمون اللي شفنا؟ عاودوا لي زيفينمون اللي شفنا. كاينه اون كليك اون أيه. ماوس أيه. اوفر اون ماوس اوت، كاينه اون لود، كاينه بزاف. لا غير اللي شفنا حنايا دابا، نسيتو وحده ما قلتوها لي. شنو هي السد؟ عاد درناها دابا في الاول د الحصه. لوس اوت كي اب كي اب عقلتو عليه راه درتها كلافي عرفت غير كنت انا باش هذاك الانتربريتور كان كي انتربريتي من بعد ما كنحيد يدي على الكلافي. دونك هذا ايفنت اللي غادي يتزاد خصك تعرفو حتى هو. دونك نسميه دراغ اند دروب. ودابا انتبه معايا مزيان باش تعرف كيفاش خدام هاد ليفينمون هذا. انت شوف معايا. دونك هنا بالنسبه لهاد ليفينمون هذا ديال الدراغ اند دروب، دونك عندك اول حاجه هذاك ليفينمون اللي غادي تهزو
اللي غادي يتهز، بحال مثلا في هذه الحاله هو ليماج ياك، كاع لي زيماج اللي تقدر تهزهم هنايا هادي، دونك هو ليليمون اللي نقدر نهز. واش فهمنا؟ هذا اللي نقدر نهزو. دونك هاد ليماج، هذاك ليليمون خصك تمشي له لاش تيميل ديالو تزيد له شنو؟ هاد لاتريبيو دراغابل ترو. انت شوف معايا مزيان، درت جوج د لي ديف، وحده عطيتها لي دي اي واحد وعطيت لي دي اي جوج. شوف ليماج، شفتو ليماج اللي بغيت نهز شنو عطيتها في دراغابل؟ شنو في دراغابل ترو؟ بمعنى خصك اوتوريزي لو دراغ، لان بار ديفو ما تقدرش دراغيها الا ما عملتيلهاش دراغابل ترو. ها هي الحاجه الاولى اللي خصك تعرف، بمعنى اي اليمون بغيتي تهزو خصك تزيد له شنو في لاتريبيو اش تي ام ال دراغابل ترو. دابا من بعد شنو كتمشي للبلاصه فين غادي تهز، فين غادي تنزلو، صافي. بعد قبل قلنا دراغابل ترو، وخصك تجيري له داك الاون دراغ ستارت. انا عطيتكم لا ميثود تما. دونك اي اليمون، عاود اي اليمون غادي يتهز غادي تمشي لاش تيميل ديالو ياك، وغادي تقول له دراغابل ترو، غادي تزيد له داك لاتريبيو دراغابل ترو، وغادي تزيد تجيري له هاد ليفنت اللي مسمي شنو اون دراغ ستارت. عطيتكم ليفنت، عطيتكم لا ميثود سميتها انا دراغ ات، بمعنى بحيث تهزو شنو يوقع. صافي هانت كونترول. شوفوا لي ماشي هي هادي، ها هي دراغابل ترو. وفي اون دراغ ستارت عيطت لواحد لا ميثود سميتها انا دراغيت، غادي تجبروا هذيك لا ميثود غادي تجبدوها هنايا دراغ ات، كتاخذ ليفينمون. صافي هي شنو خصها دير؟ خصها تانديكي للنافيغاتور ليليمون دراغي اون ريكوبيرون سون نيد. هذه كتبقى ديما كتبقى وحدها الا بغيتي تفهمها شنو المعنى ديالها. دونك ليفينمون هو داك لوبجي، ايفنت هو ليفينمون، بوين داتا ترانسفير بوين سيت داتا تكست ايفنت بوين تارجت بوين ايدي، بمعنى غادي تعقلو على اليدي ديالو، بحيث غادي تهزو غادي تعقلو على اليدي ديالو. غير هنايا شوف، بحيث تكون خدام بالدراغ اند دروب، شاك اليمون بغيتي تدراغي عطيه واحد الاي دي. فهمنا؟ دونك ذا ايفنت هو ليفينمون، بوين تارجت هو داك لا سيبل اللي هاز، بوين ليد. صافي شوف دار كتبقى ميثود هادي ديما، هادي كوبيها وكوليها، دراغيت ودروبيت ديما نزلهم. هادو هداك لو كود ديال دراغيت اون دراغ ستارت و اون دراغ و اون دروب، هادو ديما هاد لي فونكسيون ما كيتبدلوش. هادو الا بغيتي تفهمهم شنو كيعني وهذا هو المعنى ديالهم. نرجعوا لهنا، قلنا هذاك ليليمون اللي غادي يتهز جوج د الحوايج، دراغابل ترو و اون دراغ ستارت. عيط لا ميثود دراغيت، سميها اللي بغيتي، انا سميتها دراغيت تما، ما هي دو توت فاسون راه هذاك لو كود ديالها كيبقى هو. دابا هذاك ليليمون اللي غادي تنزل فيه شي حاجه، صافي خصك تجيري له جوج ديال لي زيفينمون، اون دراغ اوفر و اون دروب. ما معنى اون دراغ اوفر؟ شوف معايا مزيان. دابا هذا شنو كيتسمى؟ اون دراغ ستارت. هذا شنو كيتسمى قبل ما ننزلو؟ شنو كيتسمى؟ اون دراغ اوفر. وبحيث غادي ننزلو شنو كيتسمى؟ اون دروب. عقل ثلاثه د لي زيفينمون كاين، هذا اون دراغ ستارت، هذا اون دراغ اوفر دابا، وبحيث غادي نطلقو راه اون دروب. واش فهمنا؟ صافي دونك ليليمون اللي غادي يتهز ديما، ليليمون اللي غادي يتهز بحال في لوكا ديالي ليماج، شنو خصك تقول له؟ تزيد له لاتريبيو دراغابل تحطو فاين في ترو، وتجيري له ليفنت ديالو اللي هو اون دراغ ستارت. تعيط لا ميثود دراغيت اللي كتاخد ليفينمون. دابا هذاك ليليمون اللي غادي تنزل فيه، بحال في هذه الحاله ديالي انا غادي ننزل فاين كو سوا في هاد الديف ولا في هاد الديف، بجوج فيهم خصني نجيري شنو؟ الاون دراغ اوفر.
اون دراغ اوفر شنو كتقول له؟ غير بريفنت ديفولت ديال الايفنت، لان بار ديفو النافيغاتور ما كيخليكش. ها انت شوف معايا مزيان، الا حيدت هذاك، ها انت غادي نجي لهنا، هذا هو الديف الاول ياك، هو هذا هو الديف الثاني اللي غادي ننزل فيه، غادي نحيد له اون دراغ اوفر. فهمت؟ دابا بحيث غادي نجي، فهمت؟ غادي نجي نهز هذا باش نجي نطلقو، ما غاديش يخليني. لاحظتو ولا ما لاحظتوش؟ فهمت؟ علاش؟ لحقاش ما قلتلوش داك الايفنت بوين بريفنت ديفولت. دونك بريفنت ديفولت هي انولي داكشي اللي عندك باغ ديفو. باغ ديفو لو نافيغاتور ما كيخليكش تنزل شي حاجه فوق واحد ليليم. واش مفهوم؟ دونك باش يخليك شنو غادي تقول له؟ دونك غادي نانولي هادشي، كونترول زد، شنو غادي نقول له؟ اون دراغ اوفر ايفنت بوين بريفنت ديفولت. انت شوف معايا مزيان دابا، انت هزيتو ها هو مشى. بمعنى هاد ليماج راني داير لها اون دراغ ستارت ياك، ودراغابل، وهادو شنو عامل لهم؟ اون دراغ اوفر و اون دروب. صافي؟ انت ديما عقل غير على هاد، عقل على هاد الجوج هاد اللي غادي تهزو. شنو خصو تكون؟ دراغابل ترو و اون دراغ ستارت. غادي تعيط لا ميثود دراغيت، راه عندك عطيتها لك داك لا ميثود. دابا فين غادي ينزل؟ فين غادي ينزل؟ اون دراغ اوفر كتعمل ايفنت بوين بريفنت ديفولت باش كتوتوريزي ان النافيغاتور يخليك انك تنزل داك ليليمون. باش ينزل في داك لومبلاسمون اللي بغيتيه كتجيري له داك ليفنت اللي هو دروب. دونك كاين دراغ ستارت وكاين دروب، وبيناتهم كاين دراغ اوفر. هاد لي ميثود دروب بيت ودراغيت راه عندكم ديما. هاد ها هي دراغيت وهي دروب بيت. غير هنا باش تعمل له دراغ اند دروب، هذيك دراغيت ودروب بيت هادو راهم كيتبازاو على ايش؟ كيتبازاو على لي دي. بمعنى شاك اليمون غادي تهزو ولا غادي تنزلو خصك تعطيه واحد الايد، وهذا داك الكونتور وصافي. هذا صافي. دونك انا غادي تقولي لي انت داير الكونتور وخدمتي هنايا بسيت تايم اوت ياك. واش السؤال هذا ولا ماشي سؤال؟ يعني قبل ما يديك ديك لاباج الساد كيعمل واحد تايم اوت. لا، واش كاينه سيت انترفال هنايا؟ كاع ما كاينه سيت انترفال كاع. واش كاينه سيت انترفال هنايا؟ وعلاش كيتعاود ياك؟ هانت 20 19 18. يلا علاش؟ شكون يقول لي علاش كيتعاود؟ هانت شو الكود؟ هانت باش يبان لكم مزيان دابا عاد باش تجوجي. هانت شكون يقول لي علاش كيتعاود؟ ويندو دوت لوكيشن. ها؟ ويندو دوت لوكيشن. لا، هذيك ويندو دوت لوكيشن كيديك الباج جوج الى وصل الكونتور لزيرو. هذا هو المعنى ديالو. دابا كيتعاود كل ثانيه. علاش كيتعاود كل ثانيه وما كايناش سيت انترفال هنا؟ واش كاينه سيت انترفال هنا؟ هذيك لا تايم اللي داير دابا انت فوق السد. دونك هنا درت كتعيط نفس الفونكسيون كدير لها ناقص. برافو. دونك داك الشيء علاش كيتعاود، لحقاش عملت واحد لابيل ريكورسيف هنا. دابا شنو غادي يوقع هنا؟ شوف معايا مزيان. هنا في الاون لود عيط تلمن التايم ياك. دابا في الاول غير غادي تلود على لاباج، غادي يعيط التايم شنو غادي يجبر فيه؟ غادي يشد داك الكونتور وينقصو بشحال؟ بواحد ياك. وغادي يكتبو فاين في داك لاجور. دونك كاين 20 21 غادي تبدا باش ب 20. هانت
شفتو بدا ب20 مزيان ياك. واش الكونتور كيساوي 0 في 20 ما كيساويش 0 ما غاديش يعطيني هاد لامين ياك. شنو غادي يجبر هنا؟ شنو غادي يجبر؟ سي تايم اوت تايم 1000. شنو المعنى د هذا؟ تسنى 1000 ميلي سكوند واللي اكزيكوتي شنو؟ واللي اكزيكوتي تايم. نفس الفونكسيون كتبقى تعاود. فوالا نفس لا فونكسيون كتبقى كتعاود. ها هو غادي يتسنى 1000 ميلي سكوند واللي اكزيكوتي شنو عاوتاني؟ يولي اكزيكوتي تايم. باش اكزيكوتي تايم كانت 20 غادي تولي شحال؟ 19. واش فهمنا؟ غادي ينقصها ويكتبها في هذا. غادي يعمل هاد لو تيست ما غاديش يجبرو ما خدامش هاد لو تيست ما غاديش يطلع له هاد الجيم اوفر ياك. غادي يزيد لهنا شنو غادي يجبر؟ سيت تايم اوت تايم 1000. شنو غادي يعمل هنا؟ غادي يتسنى ثانيه ويولي يعيط لمن التايم. واش فهمتو؟ دونك هنا درت واحد لابيل ريكورسيف بمعنى تقدر دير ما تخدمش باش بسيت انترفال تخدم غير بسيت تايم اوت ولكن لو تريتمون تعيط لراسها. واش فهمتوا؟ لا فونكسيون هي تايم كتعيط لراسها في القاع. شفتوها؟ غادي تعيط لا فونكسيون مره واحده ولكن لا فونكسيون كتعيط لراسها في القاع ديالها. واش تفهمنا؟ غادي تبقى تعيط لراسها على راس كل شحال؟ على راس كل 1000 ملي سكوند. لان هذا هو لو برينسيپ ديال سيت تايم اوت. تسنى هادشي وعيط لهاد وهادي غادي تبقى كتعيط لراسها ديما وغادي تبان لك خدامه بحال الا راك خدام بسيت انت صافي. دونك كاين بزاف ديال الحوايج كنشوفوا في حصه واحده بزاف ديال الحوايج. جيسبر تكونوا كتعاودوا هادشي لان باش تطلق يدك على السانتاكس خصك تبراتيكي هادشي وتعاود تبراتيكي وتعاود تبراتيكي وتعاود تبراتيكي. دونك غادي تبقى لنا الحصه غدا ان شاء الله. نورمالمون سيتي بريفي ان سنيك نعملو معاكم من الاول حتى الاخر مي ما غاديش نقدروا. خصني نبدا شويه في لو لونغاج بي اش بي. ديجا راه ضربنا دابا 50 ساعه في الموديل. الا كملنا السيمانه الجايه راه غادي نكونوا ضربنا بزاف. الموديل اصلا فيه شي 100 ساعه النص ديالو تقريبا راه ضيعناه غير في لاش تي ام سي اس اس غير في الفرونت اند. الوغ كو هو الموديل مسمي بروغراماسيون ويب كوتي سي سيرفر. دونك غادي غدا ان شاء الله غادي نبريزونتي لكم داك. بعد غادي نهضر شويه على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي في البي اش بي تفهموها ياك. ونشرح لكم هنايا شنو خصكم ديروا. دونك غادي نعطيكم لي زيتاب كاع تقدروا مثلا تبازاو على هاد لي زيتاب. هذا نشرح لكم الكونسيبت ونعطيكم لا سوليوشن. نتوما غادي تبقى لكم ديك الساعات غير كما قلت لكم هنايا. ما جيريتش انا غير الجيم اوفر هو اللي ما مجاريش. الجيم اوفر ساهل السد في كلشي. هذاك هو ايوا الساهل ديالو. ولكن خصك تفهم لو جو. وي يا استاذ علي شو باش ياكل بعطي مي ياكل راسو خصو يكون ديك الاكس والايغريك كيساويو بعطياتهم. عاوتاني باش فيها يضرب شوية. في الحيط خصو يكون ناقص خصك غير تفهم شي حاجه كيفاش صعيبه. خدام الاخر وصافي. هي راه هذا راه كلاس. هاد الحنش راه كلاس وهذيك الابل حتى هي راه كلاس. ودي ميثود باش كتسكي هنا كيطلع الفوق باش كدوز لهنا باش كتسكي هنا كيهود باش كدوز هنا ماشي شي حاجه. وانا كيبقى داك السد الكام. هذيك كي اب وكي داون ياك. لا هنا هو الكي اب باش خدام فهمت. ولاني كتيستي على الفلاش الكود ديالو هو شاك كود في الكلافي 39 واقيلا السد 38 40 41 ياك. دونك كل واحد عنده كود وكتبدا تيستي على الا كان هذا راه هو الفلاش الفوقاني الا كان هذا هو الفلاش التحتاني الى اخره. وهذه الكانفاس بيان سور. دونك هنا قلنا غادي نحاولوا نوقفوا غدا ان شاء الله هنايا في جافا سكريبت. دونك غادي نعطيكم كاع لي زيتاب هنايا تقدروا تبازاو عليهم وصافي. هادشي اللي كاين كونسيرنون جافا سكريبت. دونك مازال جافا سكريبت مازال ان شاء الله غادي نشوفوها بحيث نشوفوا اجاكس. مازال ضروري خصني نعرف غادي نرجع لجافا
الجافا سكريبت. جيسون عاوتاني باش نشوفوا لي سيرفيس ويب ولا نشوفوا لي زابي تاني، هادي نرجعوا الجافا سكريبت. دونك انا ليسونسييل دونك راني حاولت نحطوه في هاد 3 د الحصص ولا في هاد 4 د الحصص، غير هو خصك تبراتيكي باش ما يكونش عندك مشكل في لا سانتاكس.